مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الحنان بحكي معكم من القدس. عشية عيد الأضحى المبارك حبيت أحكي معكم اليوم عن قصة تضحية الابن، أي تضحية إبراهيم لابنه كما هي موجودة في التوراة وفي القرآن، في سورة الصافات في القرآن، وفي سفر التكوين الإصحاح 22 في التوراة. وحبيت أحكي معكم عن أوجه التشابه والخلاف أو الفرق بين الروايتين. خلينا نبدأ بالفرق الأول اللي هو هوية الابن. في التوراة هوية الابن واضحة، إلا هو إسحاق، والاسم مذكور، اسم إسحاق مذكور مرات عديدة في التوراة. في القرآن الاسم مش مذكور بوضوح، هو غلام، يا بني، يعني اسم الولد مش مذكور. في بعض المفسرين يختلفون عن الموضوع في الإسلام. مثلا الطبري يعتقد أو يرجح أن الابن هو إسحاق، ولكن الطبري يعطي أمثلة وأسباب لإقناع القارئ أنه قد يكون إسحاق وقد يكون إسماعيل. ولكن هناك مدراش، يعني قصة أنبياء. عندنا قصص الأنبياء اسمهم مدراش. عندنا قصة تصف حوار جدال بين الله وبين سيدنا إبراهيم عليه السلام، والآية في التوراة تقول: خذ ابنك وحيدك الذي حبيته إسحاق. فالنقاش الحوار يمشي كالتالي: يقول خذ ابنك، يقول إبراهيم عندي ولدين. وحيدك، يقول إبراهيم هذا وحيد لأمه وهذا وحيد لأمه. الذي حبيته، يقول إبراهيم هل هناك حدود في الأمعاء أو في البطن أو في الرحم؟ لا طبعا، أنا لا أفضل لا هذا ولا ذاك، لا أفضل أي ابن على الثاني. بالأخير يعني حدد له إسحاق. ولكن إبراهيم كما هو موصوف في المدراش يحب ولديه بشكل مطلق ومتوازي. الفرق الثاني بين الروايتين هو هل كان الابن يعلم بالموضوع، يعلم بالاختبار هذا؟ في القرآن نعم، هناك علم للولد للابن أن إبراهيم في اختبار وأن سيضحي بابنه. فلما أسلما مكتوب في القرآن، ويقول الابن ستجدني إن شاء الله من الصابرين. هذا يدل على بشكل واضح أن الابن كان على علم بما يحدث. ولكن في التوراة الأمر ليس كذلك. إبراهيم يعرف ماذا سيفعل، ولكن الولد أو الابن ليس بعلم. والدليل أنه في الآية 7 من الإصحاح 22 يقول: يتساءل إسحاق أنا أرى النار والحطب، ولكن أين الكبش؟ وإبراهيم يرد عليه ويقول: الله سيرينا الكبش فيما بعد. أخيرا هناك الموجود الغائب أو العنصر الموجود ولكن الذي لا يذكر باسمه في الرواية، وهو الشيطان. في القرآن أو في الإسلام هناك فكرة إنه الشيطان حاول أن يعني يقنع إبراهيم بأن لا يضحي بابنه، أن يفشل هذا الاختبار. يعني نحن أو المسلمين يحيون هذا الإشي في رمي الجمرات في الحج، يعني يعارضون الشيطان، يواجهون الشيطان. في اليهودية كمان الشيطان مش مذكور في التوراة في هذه الرواية، ولكن هو موجود في التلمود وفي المدراش، يعني في قصص الأنبياء عندنا،
وهو كذلك يحاول أن يقنع الله بأن إبراهيم ليس مخلصا له. يقول الشيطان لله: أنت أعطيته ابن وهو عمره 100 سنة. إسحاق إجا لأبوه وهو عمره 100 سنة، فهو ضحى كل شيء من أجل إسحاق، فكيف يضحي بابنه بعد هذه الجائزة الكبيرة التي حصل عليها؟ فيرد عليه الله ويقول: لا، أنا أعرف أنه مخلصا ومسلما وأنه سيسلم ويستسلم لأوامري. شو مغزى هذه القصة، هذه الرواية؟ في التوراة وفي القرآن هناك معنى واضح، مغزى واضح، وهو أهمية الإخلاص، أهمية الاستسلام لله والتضحية لله حتى في أصعب شيء، في أصعب محنة، في أصعب امتحان أو اختبار في حياتك، أن تضحي بأغلى شيء لديك. هذا في المعنى الأول. ولكن هناك أيضا معنى أو مغزى آخر، وهو رفض تضحية الأولاد. نحن نعلم تاريخيا أن الشعوب التي عاشت في فلسطين أو في أرض كنعان قبل الأديان الإبراهيمية، الشعوب الكنعانية كانت تضحي بأولادها لله أو للآلهة المختلفة في دينهم. وتأتي هذه القصة وتقول لنا: لا، هذا شيء حرام، هذا شيء مرفوض. اليوم كما هو مقبول في كل الديانات، التضحية لله تتم بالأفعال، بالحسنات أو بالحيوانات، كما هو في عيد الأضحى المبارك، ليس بالبشر. الإنسان هو تاج الخلق، الإنسان هو أهم شيء في الدنيا. من قتل نفسا بغير نفس كأنه قتل الناس أجمعين. نحن لا نضحي بالبشر، نحن نضحي من أجل البشر، من أجل البشرية، من أجل الإنسانية. بهذه الفكرة سأتمنى لكم عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير، عيد أضحى مبارك لكم جميعا، وينعاد عليكم بالصحة والسلامة. Like a bird on a tree, I'm just sitting here